هلا والله يا شباب. بالبداية نحب نكسب الصلاة على الرسول، اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. راح تشوفون بهذا الفيديو أقوى وأصعب تحدي وأغرب تحدي مر على تاريخ منصات ال stream. اتحدى بهذا الفيديو اللي راح تشوفوه، اتحدى بهذا التحدي اي streamer كان عراقي، مصري، عربي، سعودي، اردني، اماراتي، ايا كانت الجنسيه، يقدر يسوي هذا التحدي. الفضل لله جبت التحدي. طبعا على فكره، التحدي كان من ثلاث محاولات، انا الحمد لله واشكر بالمحاوله الثانيه قدرت اجيبه. ما اريد احكي لكم بتفاصيل التحدي، بس احب انه انتم تشوفوه ان شاء الله. واتمنى ك streamer مظلوم بهاي المنصه، طبعا بشهاده الداعمين اللي موجودين يمي، بشهاده الاشخاص اللي جاي يدخلون على ال live مالتي يوميا، اكيد يساندوني ويتمنوا لي انه اكون من اعلى واعلى ان شاء الله. فمن شخص مظلوم اتمنى دعمكم الاسطوري لي من ناحيه المشاهدات ومن ناحيه الدعم المادي اللي كون تعرفون احنا باب رزقنا يعتبر هاي المنصه. فراح يا شباب ما استبق الاحداث، راح تشوفون التحدي الاسطوري. وشكرا لكل شخص وقف وياي وما زال واقف وياي. اتمنى لكم مشاهده ممتعه، شاهدونا واتمنى تتابعونا. تحياتنا قلبي. okay حبيبي، تحدي solo squad، تحط فازي. وينك هوب هوب. شوفوا يا ربعي، هاي قدامكم. بسم الله، العفو. كم ملعقة؟ والله ريما انتي على فكرة قال لي هذا النوع ما متوفر بالاسواق، مسهل، يعني يسوي لك واهس، كلاتك تصير بسهولة مو بصعوبة ابد، واللي تكتله ما يتأذى، قبل يرجع للوبي مباشرة، مباشرة يرجع للوبي. مال حدادية هيك، حداديين هاي، بس اسمع تشك يعني سلاح. صوت، اكو شيء. واي واي، سلاح شلون القاه؟ سلاح شلون القاه؟ شلون القى سلاح؟ بسم الله، اكو مكان يمكن هنا اعتقد بي loot. اعتقد. ايه شنو السلاح اللي شايله؟ اي okay، shotgun ما يخالف. اثنين اثنين، بس شلون اقتلهم؟ والله يمكن قتلته، هذا مغوش. وين؟ على الخل فوق يا قوان، يا قوان. شنو انقتلت؟ يا رب يا الله. قتلته؟ وين قتلته؟ ما يطلع، ما يطلع. شنو هذا قدام خشب؟ اطلع اطلع، مو حاط لك فازلين ابن النعال، اطلع. والله لو مو فازلين لو احط له ذيك الشغله هم ما يطلع. نورين الله، احلى 1500 شخص موجود بالبث، منورين كلكم شلع قلع، منورين يا ربعي. اللهم صل على محمد. بعد مشاهدات 2000، 2000، 3000، هوب هوب. بس اقوى streamer اريد، اقوى تحديات اريد، ما حد يقدر لي. ارجع لي ورا، تحدي الفازلين بالمناظر، اقوى streamer وما مر عليه هيك تحدي. يلا. اطفر، شنو هذا؟ اطفر. حبيبي حبيبي ماهرك الغالي، نورت حبيبي ابو محمود. عمري عمري، شكرا شكرا على 2000 star، شكرا قلبي شكرا. اوه اترو بثنا، مرحبا اترو حبيبي الغالي، نور كل اللي فيك عمري، حياك حياك. استريح استريح قلبي استريح. عاد عاد تونس تسوي التعليقات. اعذروني عندي تحدي، كمل التحدي بعدين ارجع اسلم عليكم. بس اسمع صوت، يعني شفت واحد املس فعرفت انه والله ما هركي راد لك انت من هاي الفازلين. واي واي غلبك والكعبة ما اشوف والانبياء ما اشوف. بين يمكم لحظة، هاي الكاميرا مو هاي الكاميرا، شوف شلون، وين الكاميرا؟ شوف هاي بقى، شوف هسه انا على الشاشة، okay؟ هاي الشاشة مالتي، بس لحظة صبروا. هسه هاي الشاشة مالتي، باوع المناظر من تلبسها، باوع المناظر من تلبسها، شوف وحق رب العزة ما اشوف بعد. وهاي المناظر الثانية شوفوا هاي قدامكم. ولك Best to give me your real sound. 'Cause I'm taking the world, you'll see.